سلام كما يتصنحوا كبرات تخطاتلتنا إذا بايتنا ميديا أيونا ساعة زحرنا يوم حدش زيناتات حيزنا مسئنا لنا وانا وزخونو زيناتاتنا بأوانا نقبض حكم حدش تزخونكم سابسكرايب مقبار يترسعوا شير لايك بمقبار وان كتتوابعنا بخبرنا عدم سقم تودو ورداب لعلي حوحات والك أيزي تجمرا مبرقا وسرحيت بأبر قال زكاير زولو سرحيت إسرائيل بزعبا إيرترا كوميتي مخاطة تقراي سقم تنخجمر وسانا كبراتنا نايزي أمون نايكالوتن بركت زبالة معبالتاتن كنا كافلكم هنا كتكتاتلنا بخورنا عدمكم أب جنبارا برقل لما برقو سرحيتي أغسل كم زلو تحبيرم كابت خباب استرخب حبريتا كم زقلت أسراوي تقراين حيل نسأنت أقون بحبار بمخوان زخفت ومتقعت زاتان ميراغن حويس بزحات قزعتات أقو كم زتغسات أرتا قليس ألم أبتا سراويت بالسقنان حيل سرام تقراين بحدا وغن سراويت تقراين أقو حرنت حيلن بتخالي وغن كوينم زكايا دو كبيدن بدرونز تحجزان وجه سراويت بالسجنان مشارختن كبيد قدات بزحوام كم زحدا متجالس جازيت أنيا بك على المراو كم زبزبا سراويت تجراين مشارختن وصانع عود كم زمن زجبن أو عجو زالقام كم زعتون جالس علم تجازيت أنيا وسخو كم زجلس بالسجنا بزح درونات وافيرو متقعتن تكايد كوات متقعت درون جن سراويتهم كاب سعرات كم زيت خلاخلن سراويت تجراي ون قدميت الناقص جزا كم زركبن جالس علم سعرات سراويت بالسجنا مقبال زعبين ميدياتات بالسجنا عند جفتون كم زسعبي للناس أطبعي ركبام أرمي عسران شديشن بعلة سقم تجمير على استراتيجيكا وبوتاتات وناب مقطع على تعجست بالسجنا يأكل قبلا سأنا أويا زقنت أنا حاونك أتيلو فكرة كم زبهال سراويت تجراين مشارختنا بأقو صفحة جزءات كبقص أزار زقالو سراويت بالسجنا في عيد سراويت تجراي خبيد ون هالو بالسجنا تعجست كم زجبرة جيران يزبزبوا على تن ميدياتات وسخان أرمي عسران شديش نتيني أقو شنجو سراويت من قصقاص مسارات بمقبار بوردا برجلا بيلو نابكل لام حراب بمئة ربع سلاري سجيرة أبزركب بارك دانا مهرز تبهال بوتا بصيحات ركب ات سراويت أب تخبب دفعات أب مسرح وني ركب أتام كفالة سراويت أرمي 20 ديشن مسكلل تجراي كاب زواسن خبابتات بمحلف أستات 20 كيلومتر حقات ناوش تخللام حرقات يوم أبروان سألارة دفعات زحزون ناب كللام حران متواب مدلاو زلو سمرات كفلة سراويت أب تحت أرمي 20 ديشن كور كلتا زركبوا كفلة سراويت حرنت أب كباب قدب تكازني حلوة سراح يسالت على كفلة سراويت تكازا أب تلا سور كامب عريضي يركب كفلة سراويت متكل عبار قلة عنجو كامب سمرت وسيدو يركب أب تحت أرمي 20 ديشن كور سلستا زركبوا كفلة سراويت كفلة سراويتي حانس حي بركان حيالهم من أبكاللام حراب مأتواب كباب ربان سأرال دفعات محاز كم زركبو عقل صبت زينة الناس رح يركبان ميدياتات بالسكنان دقفتون كم زيلان انتزبصباكوا سراويت تقراين مشارختون جن دفعات سراويت بالسكنان بمسبار لعلي 7 كيلومتر ناو عقو بمئتاو صفحات قزعتات كم زتوزات سارا غازيت انيا بقالا المارون كالت فلفلات النازبصبا يركبان جنبارا برقل أبي أحمد جزيف سراوي زسفرالو ناب تقراي تحيسون مئتاو تخكلنيا جزينا تصبيه كم زنبران زقلس اوتون فلفلات حجقن بتزكير زلو سرحيت سراوي تقراين مشارختون وان حيلو كم زتوقعن وسنت بوتاتات كم زلاقان زترخب حبريتا يرد إذا كم زيلن هلوا أول قايت ون وسنا يسمت قعت يكايد كم زلو تحبيرون كافل فلاز زترخب حبريتا كم زقلس أو أرم سوعان كالوت أرمتات سراويت تقراين قراص بلو زبل زيما يسمع كم زلو عندها تقلس أيركب أبت زكاية زلو متقعت سراويت إيرترا ونساتف كم زلو زقلس وفلفلاتنا تسفاز وقراص سراويت بالسقنا كم زي كالن عمتات زهانة دفع حديقي هادم كم زلون قليس سراويت بالسجنا بقليل يفرس كم زلون معراب تقراي أب قربا نسا كم توصن زقلس وفلفلات سراويت بالسجنا نايمو وقع دليت كم زيبلو ناقات أمن ترخيبون سراويت تقراي إيدو كم زهبني قلسهم إذا كم زيلن حلو ملء بملء ناي بالسجنا ترأخ كم زخانن كاب سلطان النمورات فقدنيا كم زي كونن زنقر لزول جنرال ودور داب لعل العلوت حلف تحوحت سقمتن موصال حدقنيا قجل كم زمسرته تحبيرا جنرال ودور ده حسوس ناي كابني أخيبا كم زصوع زحبر في الفلاتنا بالسجنا استوهابوت لمن معواتنا تقابني استفلالي مفارار حتاتنا مهاب كم زفتن قليس أتببل سجنا محور جنرال ودور دنز تمسرتان تجرين مكففالت الأخستو حابون زنقر اللزلم
ስለዚህ እቲ ጉጅለ መራሕቲ ትግራይ ዓላማ ብምግባር ትግራይ ሕድሕዳ ክትባላዕ ተልእኾ ተዋሂብዎ ስለ ዘሎ ሓይሊ ፀጥታ ትግራይ ጉዳይ ወዲ ወረደ ብውሕልል መንገዲ ከቃልዮ ከም ዝግባእን ወዲ ወረደ ንምሓወሮን ኣብ ልዕሊ ትግራይ ተወሳኺ ጉድኣት ከብፅሖ ክፍቀደሎም ከም ዘይብሎን ምሁራት እናገለጸ ይርከቦም። እዚ ከም ዘይለ እናሃለወ ኮሚቴ መኸተ ትግራይ ኣብ ፅንተት ዘሎ ህዝቢ ትግራይ ንምድሓን ስጉምቲ ንኽጅመር ትእዛዝ ከም ዝሃበ ተሓቢሮም። ሰራዊት ትግራይን ሰራዊት ኤርትራን ብሓባር ይሰርሑ ኣብ ዘለውሉ ኣብዚ ሕጂ እዋን ሓጋዜት ኢትዮጵያ ዝነበረት እስራኤል እውን ኤርትራ ወናኒት ሃገር እያ ክትብል ገሊጻ ኣላ። እስራኤል ቀደም ክትብል ኤርትራ ስግኣት ድሕንነት እየ ኢላ እንተነበረት እኳ ሕጂ ግን ኤርትራ ምስ ኢራን ምሕዝነት ከይትፈጠር ብምፍራሕ እስራኤል ይኹን ኣሜሪካ 700 ማይልስ ዝሽፍን ገምገም ቀይሕ ባሕሪ ዘለዋ ኤርትራ ንድሕንነትና ወሳኒት እያ ክብላ ጀሚረን ኣለዋ። ኣብ መንጎ ዶክተር ደብረጽዮንን ኢሳያስን ናይ ክልተ ፕሬዝዳንታት ርክብ ብዝብል ዕላወ ዋዕላ ከም ዝግበርን ሕወሓት ብሄራዊ መንግስቲ ትግራይ ንምምራሕ ከም ዝወሰነን ዝገልጽ ዜና ካብ ትግራይ ተሰሚዑ። መንግስቲ ፌደራል ስምምዕ ውዕሊ ሰላም ፕሪቶርያ ብዘይምትግባሩ መሰረታዊ ረብሓታት ትግራይ ክረጋገጽ ስለዘይከኣለ ነባር ቤት ምኽርን ኣመራርሕኡ ንምምላስ ግቡእ እዩ ክብሉ ዶክተር ሰለሞን ባርናባስ ሓቢሮም። ኣብ ምርግጋጽ መሰረታዊ ረብሓታትን ሉዓላውነት ስልጣን ህዝብን ብዘይ ኣፈላላይ ክንረባረብ ይግባእ ድማ ኢሎም ኣቦ ወንበር ውድብ ኣክሱማይ ዋዕላ ዶክተር ሰለሞን ባርናባስ ኣብ እዋናዊ ዛዕባታት ኣድሂቦም ምስ ድምፂ ወያነ ትግራይ ኣብ ዘካየድዎ ቃለ ምሕተት። በኻልእ ዜና ድማ ሕወሓት ስልጣኑ ተተረኪቡ ናይ መጀመርታ ስርሖ ምስ ኤርትራ ዘለዎ ርክብ ምጥንኻር እየ ክብልዎ ምስ ውድብ ቅርበት ዘለዎም ኣካላት ገሊጻ። ወደብ ሕወሓት ንዶክተር ደብረጽዮን ፕሬዝዳንት ገይሮም ድሕሪ ምሻም ርክብ ትግራይን ኤርትራን ጉዳይ ጽምዶን ህዝቢ ዕላዊ ከም ዝግበር ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድእ። በዚ መሰረት ድማ ዕላዊ ዝኾነ ርክብ ኢሳያስን ዶክተር ደብረጽዮንን ክግበር ኣብ ዝወርሒ ትልምታት ተታሒዙ ከም ዘሎ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድእ። ነዚ ስዒብ እውን እዩ ህዝቢ ትግራይን ኤርትራን ኣብ ቀጻሊ ነጥቢ ቀያሪ ክስተት ክረአይ እዩ እናተባሃለ ዝንገረሉ ዘሎ። እምበኣርከስ ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበፅሐኩም ሓድሽ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ፣ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ከተተባብዕና ብኸብረ ንዕድም። ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበፅሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም